لا السيدة الرئيسة، أنا حبيت نقول لك راهو ما فماش نقطة ثانية. المكتب هذا ما عنده حتى حق، لا بالدستور ولا بالقانون ولا بالأخلاق ولا بالشعوذة ولا بالعرف ولا بالتبوريب ولا باللي تحبه، حتى حق باش يحاسب نائب شعب على رأيه الحر. حرية التعبير هذه ناس خلت عليها دمها في الكياسات، مش باش تجي اليوم أي إنسان يحاسبنا على حقنا في حرية التعبير. ولذلك نقول لك ما فماش نقطة ثانية، من الأول ومن الآخر وعلى الآخر. وهاو باش نعدي مباشرة أنا زادة. لا باش نعدي، لا باش نعدي، هذه السابقة مستحيل تتعدى. هذه محاكمة لحرية التعبير في البلاد كاملة، هذه محاكمة للشعب، هذه محاكمة للثورة. مش الزغراطة باش تجي تحاكمنا اليوم هي وطباعها وصناعها، باش تجي تحاسب أولاد الثورة على حرية التعبير. هذه ماتت فيها ناس ومستحيل نسمح بهذا. على جثثنا لن يكون هذا. ماني نقول ما اعترفت انت، ما اعترفت انت وما اعترفت اللي انت زغرتت باوامر الغرياني. ما اعترفت اللي انت زغرتت باوامر الغرياني. لا ما فماش كلمة، ما فماش كلمة، ما فماش تداول في النقطة الثانية، ما فماش محاكمة النائب شعب. لا ما عبرتش على رايه حتى حد ما هو باش يتكلم. سامية عبو توا بركة كانت تقول على نواب تونس صهاينة، هذاك يعتبروه حرية تعبير، ما فماش تداول فيه على خاطر مش ائتلاف الكرامة. ويجيو لهنا يحبوا يوليوا صيود علينا احنا، يجيو لهنا يحبوا يحاكموا الثورة. هذايا خروج باش يخرجوا من مجلس النواب ويحاكموا الثورة كاملة، يحاكموا حرية البلاد باش يعاودوا يرجعوها لعهد بن علي. لن نسمح بهذا. انساو، ما فماش مكتب، ما فماش جلسة، تحبوا تعدوها للجلسة، لن تكون هناك جلسة ولن يكون هناك قانون مالية. وباللي تحبوا، هذه الطريقة اللي تفهموها، هذه الطريقة اللي تفهموها سميها تبوريب، كما سميتوه تبوريب وقبلتوه، كما حبست لكم المجلس، كما حبست لكم المجلس أربعة جلسات وقبلتوه. سميها اللي تحب أنت، سميها اللي تحب أنت. هذا هو اللي باش يقع، هذا هو اللي باش يقع. ثم سلطة واحدة للنائب، ثم سلطة واحدة عنده الشعب اللي انتخبه، وعنده القانون القضاء تمشيله، وعنده ضميره لوطة وربي الفوق. أكثر من ذلك حتى بشر، حتى بشر ما ينجم يعفس علينا ويتعدى. هاني نقول لك من الآخر، حتى بشر، ولليوم وغدوة وعلى 4 سنين هذوما، راهو حتى بشر ما هو باش يعفس علينا ويتعدى. شوفوا تبوريبك انت قبل، لا لله، هذا اسمه تبوريب. التبوريب على الباربو، التبوريب على الباربو هو منتهى الحق والعدل. وانا باربو عليك وعلى الباربوات اللي كيفك. اي نعم يا لله، وسجل. ايش عندك تعمل انت في حياتك غير هذيك؟ برا امشي اشكي، برا امشي اشكي، برا امشي اشكي، برا عندك قضاء، برا امشي اشكيله. مازال ناس ماتت وخلت دمها في الكياسات باش تجي زغراطه بنت زايد، باش تجي زغراطه تعاود تحاكمنا اليوم هي وصناعها وخدمتها. مازال يا لله، مازال نهار نموتوا احنا قيمي فيها الاذان، اعملي فيها اللي يظهر لك. نهار نموتوا احنا اعملي فيها اللي يظهر لك انت وخماستك هذوكم. ما دامنا احنا موجودين لهنا، ما دامنا احنا ما يتمسش ولا حق من حقوق الثورة، ما يتمسش ولا حق من حقوق النواب. اذا كان هذوما النواب المحصنين بالقانون حب لله سكر لهم افهامهم، ويحب التيار يلزمنا نبعثوا له مداخلاتنا قبل ما يتفضل هو يصح عليها. مال الشعب نخرج باش نقولوا عليه. الكلام هذا الكل. بري بيعيه لجماعتك، بري بيعيه لجماعتك. اما اذا كان كل مرة باش تعملوها ائتلاف الكرامة تسطيره ما بيناتكم، تعملوا له طاولة وكراسي ومحاكمه، ما كمش انتم اولياء امورنا. اذا كان المرة اللي فاتت خدمتوا الخدمة ولعبتوها، لن تعاد وما تتكررش. وهاني نقولوا لكم على 4 سنين، واللي يحاول باش يستعمل الاسلوب هذايا احنا رانا سيادو، بالتربية مع المتربين، بالثقافة مع المثقفين، بالبلجه مع البلطجيه، باللي تحبوا، بتعطيل الجلسات، بتعطيل المكتب هذا، باللي تحبوا. وقت اللي انتم سمحتوا لها باش توصلكم وتوصل المجلس لهذا، يبقى تحملوا مسؤوليتكم الناس الكل. وقت اللي تجي زغرت بن علي باش تحاكم الثورة وتحاكم حق التعبير وانتم تتفرجوا وتصحوا، تحملوا مسؤوليتكم الناس. نحن توا ماذا نقعدوا ما نغادروش هكا ايه كويسة، جايين باش يبدلوا حقوق المراة وجايين فيهم الغنوش. حقوق المرأة كانت تتحاسب على جرائمك انت في المرأة، تو تسحب منك صفة المرأة جملة. انت تحكي على المرأة، كانت تتحاسب على جرائمك في حق المرأة، تو تسحب منك صفة المرأة أصل. فهمت؟ باهي باهي، وك الهدرة الكبيرة هاي، عملتي حاجة كبيرة، يحبوا يكملوه المكتب، ما فماش مكتب، ما فماش مكتب، ما فماش مكتب، لابس لف ولابع شر. ايه النواب هذوما اولاد المجلس، نواب شرعيين هذوما، هذوما اولاد المجلس، هذوما شرعيين اولاد الثورة، ما همش اولاد التجمع اولاد زايد. ما فماش مكتب، ما فماش حتى مكتب، ما تخلقش اللي باش يعفس علينا في ائتلاف الكرامة. وكل مرة وانتم عاملين تسطيرة وقت اللي هي تقود فيكم من وذنيكم، كل مرة باش تعملونا تسطيرة، ما تخلقش. انا نقول لكم ما تخلقش، لا نصورك ونصور الناس الكل، فهمت؟ نصورك خاطر انتم وصلتونا الاسلوب هذا، انتم وصلتونا الاسلوب هذا. ماشي في بالكم التربية نتاعنا والثقافة اللي هي ضعف، ماشي في بالكم اللي هي ضعف. تقدموا في خدمات لسيادكم البرة، الاولياء اموركم البرة، ما تقدموهاش على حسابنا احنا. خدماتكم والقواده نتاعكم اللي تقدموا فيها لسيادكم البرة مش على حسابنا احنا، مش على عرضنا احنا. سامية عبو وقت تقول كتلة كاملة تقول عليهم الصهاينة، هذيك حرية تعبير اللي عملته هي، وعطلت جلسات 4 جلسات، حرية تعبير هذيك. جايين زعام في ائتلاف الكرامة البهيم القصير لسيادتك باش تجي انت وصنعتك انت واللي جاي ينقص. ما يقعش المكتب، ما يقعش، هاني انا وانت، ما يقعش المكتب، هاني انا وانت، ما يقعش المكتب. لا ما فماش خروج، ما يقعش المكتب، ما فماش خروج، تقعد الناس كلها هنا، تقعد الناس كلها هنا، ما فماش مكتب. فهمت؟ بنا سيفة طلعتي للمنصة، بنا سيفة مشيتي عملتي احتفالك ب7 نوفمبر في القاعة غادي. بنا سيفة للا تعطل انت المجالس، بنا سيفة تهين الناس وتهين الواحد، بنا سيفة انت حاسبة روحك اليوم حسيبة انت ورقيبة على ضمائر النواب. بنا سيفة عندنا الصفات الكل يا للا، وهنا قاعدين لك هنا. تفضلوا يا جماعة، تفضلوا اقعدوا، هاي الكراسي، تفضل اقعد، هاي الكراسي، تفضل يلا. انت تمارس في العنف، انت تمارس في العنف. غنينا غنية عاد، غنينا عاد. انت تزغرت والله، تزغرت والله، والله تزغرت تغني، زغرت والله يا عم، والله زغرت، زغرت والله. او كجاء سيدك هذاك، سيدك وسيد سيدك، او كجاء النائب هذاك سيدك هذاك وسيد سيدك، فهمت؟ اي تفضلوا يا رجال، تفضل اقعد، فهمت؟ هنا قاعدين الناس الكل، شنو المشكل؟ حقهم باش يدخلوا، خليهم يدخلوا، واحنا هنا لداخل، خليهم يدخلوا، شنو المشكل؟ خليهم يدخلوا. يستنوا في الاوامر من لالاتهم باش يخرجوا. يستنوا في الاوامر من لالاتهم. يستنوا في الاوامر. الثورة نتاعك تحاكمها الزغراته بنت زايد. عندك مشكل مع ائتلاف الكرامة، تمشي تعطي رقبتها لبنت زايد، تعطيها للزغراته. انت نتاع التيار الديمقراطي العادلة نتاع القانون، انت يتحاكم نايب عندك انت على رايه مهما قال. انت تقول لا ما فماش هدوء معاك وما تحكيش معايا، ما تحكيش معايا وما نحكيش معاك وما فماش هدوء معاك، ما فماش هدوء معاك. تتكشف الناس الكل. تفضل تفضل، هذوما نواب ولاد الدار هذوما. هاي يستنوا في الاوامر من لالاتهم، يستنوا في الاوامر من لالاتهم باش يخرجوا. يستنوا في الاوامر من لالاتهم. ولت بنت زايد هي اللي تحكم في تونس وتحكم في البرلمان وتحكم في الثورة، فهمت؟ انت اكثر تخرج. وينهم جماعتها في الباب غادي؟ يستنوا في الاوامر. لا لا ما فماش خروج، اقعد ترص غادي. احكي على الامارات، تحكي على تونس. تونس اقعد غادي، ما فماش خروج، ما فماش خروج، ما فماش خروج الا ما يتفضل مكتب ويخرج الناس الكل. نهار نموتوا احنا عملوا فيها اللي تحبوا. جاية بنت التجمع، زغرة التجمع باش تحاكم الثورة، جاية باش تحاكم ولاد الثورة على حرية رايهم، على حرية التعبير. الناس اللي ماتوا شهداء في الكياسات هذوكم جيف، ماتوا كلاب معناها، ماناش رجال وماناش عباد اذا كان خلوك تعمليها. هذوك ماتوا كلاب، هذوك ما ماتوش شهداء. اذا كان تعمل اللي يظهر لك هذوك ماتوا كلاب ما ماتوش شهداء. هذوك ماتوا كلاب ما ماتوش شهداء. اذا كان انت سيادتك تجي تحاسب الرجال، تجي تحاسب الحرار والحراير على حرية رايهم وتعبيرهم باوامر وبفلوس بالزايد. الاخرين يستنوا في اوامر للاتهم، التيار والشعب وغيرهم يستنوا في اوامر للاتهم، يستنوا في اوامر للاتهم باش تقول لهم اخرجوا، ما ينجموش يخرجوا. قالت لهم ما تخرجوش، قعدوا لاصقين في الكراسي، خافوا، يستنوا في اوامر للاتهم. فهمت؟ استنوا في اوامر للاتهم. نهار نموتوا قيموا فيها الاذان. نايب شعب كلامه الكل تكريم للمرأة، بكله تشريف للمرأة. زغرت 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 وراسك تو نغنوا لك. ما عندناش مشكل مع الغناء، عندنا مشكل مع الزغريت عندنا مشكل مع الزغريت لسيادك للسفاحين، عندنا مشكل مع الزغريت للسفاحين يا لحاسة التجمع. ما عندناش مشكل مع الغناء، نغنوا لبلادنا ونغنوا لشعبنا ونغنوا لشهدائنا ونغنوا لثورتنا، ما نغنوش للسفاحة وما نغنوش لزايد يا بنت زايد. ماشي في بالهم خبزتهم هذه ائتلاف الكرامة، كل مرة باش يعملوا لنا فيلم ويعملوا لنا قاعدة وجلسه ويجبدوا سكاكنهم ويعملوا لنا تصديره. ماشي في بالهم اللي تربيتنا وثقافتنا واحترامنا للقانون والمؤسسات الدولة ماشي في بالهم ضعف هذاك. كل مرة وهي جايبه الصناعة والخدام نتاعها وعامله لما باش تدين ائتلاف الكرامة. اليوم تحب تدين الثورة وتحب تدين الشهداء وحريه التعبير وحرية الرأي باش تبدا من هنا من المجلس هذا، وتحبنا احنا نكونوا شهود على ذلك. وشكون اللي تخدم بهم في ذلك؟ التيار والشعب والتحية والإصلاح وغيره. هذوما التياسة نتاعها اللي صحونا، هذوما المحللين نتاعها باش تجي هي لهنا، باش تجي هي لهنا شهداء تحسبهم كلاب وتعفس عليهم. ويجي التجمع يحاسب الثورة ويحاسب الديمقراطية ويحاسب برلمان الثورة. هذا شنو يحب، وهذا شنو يحب صناعها وخدمتها. نوصلوا لهذا قلناها راهي بالاساليب الكل، خاطبناكم بالقانون ما فهمتوا، بالتربية ما فهمتوا، بالثقافة ما فهمتوا. تحبوا الدروشه، تحبوا البلطجه، تحبوا الاساليب اللي خلقها ربي الكل. احنا سيادها، احنا سيادها، والميدان اللي حاجكم بها هبطوله وتنوروكم ونعلموكم ونعطوكم فيه دروس. لا مكتب ولا جلسه عامة اذا اصروا على الجنون والهبل نتاعهم هذا. لا مكتب ولا جلسه عامة، وبروا امشوا قانون ماليه اعملوه في البطن. صور جماعتها، بروا اعملوه في البطن. صور جماعتها، عم جماعتها، عم جماعتها. كل شيء مصور، كل شيء مصور، كل شيء مصور، كل شيء مصور، كل شيء مصور. جماعتك اقتحموا المكتب، خلينا اقتحمنا نحن. جماعتك اقتحموا المكتب، انت جماعتك اقتحموا. فرجوا يا توانسة، هذا معشر الصادقين، عرفت الصغراطين. يا سامي يا برس استناها. انت تهرسل فيها. ما دام هما كفروها وفرعنوها في الناس ولا تتحرك. يا سيدي نعملوا مكتب الثلث. هذا هو شوية تفضلوا. في دارك انا خطوة. انا ما قلتش ايش انا قعدوا ايش؟ كيف خير منك انا. انا هنا. شفتوها؟ اقتحموا المكتب وعاملين هم طلعوا في الامارات. تونس. شفتوا قداش من واحد، شفتوا محليهم يحكيوا على مهرة. والله والله هذوكم جابوهم لك التوانسة. وهذوما شكون؟ وهذوما شكون؟ وهذوما شكون؟ حقهم يقعدوا غادي. نقعدوا هوني. بعد ما طردتهم انت، بعد ما طردتهم انت. غدوه انت سي حافظ تجي تقول كلمة انا نجي نعمل لك محاكمة، ما تحشمنيش نعمل لك محاكمة لهنا. كلام هذا معقول.